كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وفي هذا الفيديو غادي نشرحوا فيه لو موديل ديال لا استراتيجي اندستريال ديال ايسيس. غير قبل ما نبدا بغيت نشير بلي هذا الكور ديال هو لو كور ماجسترال ديال الاستاذ القدير حفصه الشهب. نوجه لها واحد جزيل الشكر لكاع دوك المجهودات اللي قدمت لنا في لونيفرسيتي ديال ابن زهر ايس ملول. المهم غادي نشوفوا دابا الشابتر الاولى اللي العنوان ديالها ديفينيسيون دو لا استراتيجي اي كونسيبت دو لا استراتيجي اندستريال. هنا ليستوريك دو لا استراتيجي. اول حاجه غادي نبداو بها هي ليستوريك ديال هذا المفهوم ديال لا استراتيجي. اول حاجه لا نوسيون دو لا استراتيجي a vu le jour dans le domaine militaire. يعني هذا المفهوم ديال لا استراتيجي كنا عرفناه في الاول فقط في لو دومين ميليتير، يعني في المجال العسكري، كان كيقتصر فقط على المجال العسكري. il consiste à mobiliser des moyens pour gagner une guerre. وديك الساعه كنا كنعتبروا هذا المفهوم ديال لا استراتيجي هو واحد التعبئه ديال مجموعه من الوسائل اللي هما دي موين pour gagner une guerre. يعني كنعبئوا دوك الوسائل اللي غادي يعاونونا باش نربحوا واحد الحرب. هادوك لي موين يقدروا يكونوا اسلحه، يقدروا يكونوا الماكله، المهم المعدات اللي غادي نستعملوا في ديك الحرب. il s'agit de l'art de coordonner l'action de force militaire. يعني هاد لا استراتيجي هو واحد لارت، هو يعني هو واحد الفن دو كوردوني لاكسيون. دونك هو واحد الفن كينظم لينا لاكسيون دو فورس ميليتير، يعني كينظم لينا الانشطه ديال القوى العسكريه والسياسيه والاقتصاديه والمعنويه. امبليك دون لا كوندوي دون غير، يعني اللي كتدخل في الاداره ديال واحد الحرب او لا في البريباراسيون دو لا ديفونس دون ناسيون او دون كوليسيون. يعني هاد لي زيليمون اللي كنا ذكرنا، يعني هاد لي زاكسيون كيدخلوا كذلك في البريباراسيون، يعني في التحضير الدفاع على واحد لا ناسيون، يعني على واحد الامه او على واحد الكوليسيون. الكوليسيون كيقصدوا به التحالف. يعني مثلا كانت الحرب ما بين جوج دول، كل دوله راه كتجيب التحالفات ديالها، يعني كتشوف الدول اللي عندها معاهم علاقات مزيانه كدير معها تحالفات باش يعاونوها في الحرب ضد العدو ديالها. cette notion a été extrapolée à l'entreprise. يعني هنا من بعد ما كان هذا المفهوم ديال لا استراتيجي كيقتصر فقط على المجال العسكري، من بعد قلنا بحال قلتي حولناه لونتربريز، يعني هذا المفهوم ولات كتخدم به حتى لونتربريز. en effet il définit les actions à mener pour réaliser les objectifs. وشنو هي الوظيفه بالضبط ديال هاد لو نوسيون دو لا استراتيجي في لونتربريز؟ هي ديفيني لي زاكسيون، يعني كيعرف لينا هادوك لي زاكسيون اللي خصنا نديرو باش نحققوا دوك لي زوبجيكتيف ديالنا. C'est la direction générale de l'entreprise qui doit procéder au choix des voies et des moyens à mettre en œuvre afin d'atteindre les objectifs fixés. يعني هاد لا ديريكسيون جينيرال، يعني الاداره العامه ديال لونتربريز كتوجب على تختار دي فوا اي دي مويان، يعني السبل والطرق اللي خصنا ننفذوهم ونخدموا بهم afin d'atteindre les objectifs fixés، باش في الاخر نحققوا دوك لي زوبجيكتيف اللي كنا ديجا فيكسينا. Ces actions devraient lui permettre de faire face aux entreprises concurrentes. قلنا هاد لي زاكسيون اللي كتحدد لينا لا استراتيجي شنو خصها دير، راه من بعد هادوك لي زاكسيون غادي يعاونونا pour faire face aux concurrents، يعني باش نواجهوا المنافسين ديالنا. دابا غادي نشوفوا من بعد ما شفنا ليستوريك ديال هاد المفهوم ديال لا استراتيجي، دابا غادي نشوفوا مجموعه من التعريف. كاين هنا اول تعريف غادي نشوفوه ديال ستراتيغور. ستراتيغور قال بلي لا استراتيجي لا élaborer une stratégie c'est de choisir les domaines d'activité dans lesquels l'entreprise entend être présentée. يعني قال لك باش نقاد واحد لا استراتيجي خصنا اول حاجه نختاروا لي دومين داكتيفيتي، يعني هذا دوك لي دومين داكتيفيتي اللي بغات لونتربريز تخدم فيهم او لا تبريزونتي راسها فيهم. et allouer les ressources de façon à ce qu'elle s'y maintient et s'y développe. يعني خصنا نحاولوا نوفروا هذوك لي ريسورس بواحد الطريقه اللي نحافظوا عليها واللي نزيدوا نطوروا هذوك لي ريسورس.
Cette définition permet d'identifier deux niveaux de stratégie. يعني هاد الديفينيسيون ديال استراتيجور عطانا جوج ديال لي نيفو ديال لا استراتيجي. اول نيفو هو لا استراتيجي دو جروب او ما يعرف بكوربوريت استراتيجي، ولكن المفهوم اللي كنداولوه بزاف هو كوربوريت استراتيجي qui consiste à choisir un ou plusieurs domaines d'activité de l'entreprise. يعني هو هاد كوربوريت استراتيجي كنختاروا واحد او لا بليزيور دومين داكتيفيتي، يعني كنختاروا داك لو دومين داكتيفيتي اللي غتخدم فيه لونتربريز. يقدر تخدم في واحد لو دومين داكتيفيتي او لا بليزيور دومين داكتيفيتي. من بعد كاينه لا استراتيجي كونكورونسيال او ما يعرف بالبيزنس استراتيجي، ولكن المفهوم اللي كنداولوه بزاف هو البيزنس استراتيجي qui consiste à choisir les actions à mettre en place، يعني à mettre en place afin d'avoir un positionnement. هاد البيزنس استراتيجي شنو هو؟ choisir les actions، يعني كنختاروا هادوك لي زاكسيون، كنختاروا هادوك الانشطه اللي خصنا ننفذوا باش في الاخر نحصلوا على واحد البوزيسيونمون، يعني نحصلوا على واحد الوضعيه مرموقه بينا في المارشي فاش كاينين اولا في السيكتور فاش كاينين. هاد البوزيسيونمون لو بيرميتر دو فير فاس او كونكورون دو سيكتور، يعني هاد البوزيسيونمون ديالنا الا حصلنا عليها، الا حصلنا على واحد البوزيسيونمون مزيانه في الاخر غادي نقدروا اننا نواجهوا الكونكورونس ديالنا اللي معنا في لو ميم سيكتور. دابا غادي نشوفوا الديفينيسيون ديال شاندلي. شاندلي قال لك بلي لا ديتيرميناسيون دي بيتي اوبجيكتيف ان لونغ تيرم دون انتربريز، يعني هو كيعتبر لا استراتيجي هو اننا نحددوا دوك الغايات والاهداف ديال واحد لونتربريز سور لو لونغ تيرم، يعني على المدى البعيد. لو شوا دي زاكسيون، الحاجه الثانيه اللي خصنا نحددوا هي اننا نختاروا دوك لي زاكسيون، يعني دوك الانشطه اللي غادي نديروا ولا غنخدموا بهم. اخر حاجه لا لوكاسيون دو ريسورس نيسيسير بور لي زيتياندر، يعني نحاولوا نوفروا دوك لي ريسورس، يعني نحاولوا نوفروا دوك المصادر الضروريه بور لي زيتياندر. هنا بغا يقصد بلي فاش كنوفروا دوك لي ريسورس نيسيسير راه كنوفروهم باش نحققوا دوك لي بيت لي زوبجيكتيف اللي كنا دوينا عليهم في الاخر ولا في الاول ديال الديفينيسيون. يعني فاش كنوفروا هذوك لي ريسورس راه بطبيعه الحال بالواسطه ديالهم كنحققوا دوك لي بيت لي زوبجيكتيف. Il s'agit donc d'après Chandler d'un processus consiste à donc هنا يعني بواسطه شاندلي ورانا 3 بوين امبورطون، يعني خرجنا 3 نقاط مهمه من هذه الديفينيسيون اللي كنقدم. اول نقطه اللي خصنا نخدموا بها فاش نبغوا نحطوا واحد لا استراتيجي هي فيكسي دي زوبجيكتيف ا لونغ تيرم، يعني خصنا نحددوا عفوا المهم فيكسي دي زوبجيكتيف ا لونغ تيرم، يعني خصنا نحددوا دوك الاهداف اللي بغينا نحققوا سور لو لونغ تيرم. من بعد choisir le plan d'action adéquat، يعني خصنا نختاروا داك لو بلان داكسيون، يعني واحد المخطط اللي ملائم permettant d'atteindre les objectifs fixés. وهاد لو بلان داكسيون اللي اختاريناه غادي يعاوننا باش نحققوا دوك لي زوبجيكتيف اللي كنا فيكسينا في المرحله الاولى. من بعد اخر حاجه allouer les ressources nécessaires afin de concrétiser le plan d'action. هنا في الاخر كنوفروا دوك لي ريسورس، يعني دوك المصادر الضروريه اللي غادي نحتاجو باش كونكريتيزي لو بلان داكسيون، يعني باش نقادو نبداو في الانجاز ديال هاد لو بلان داكسيون اللي كنا اختارينا في المرحله اللي قبل. الا شفتوا هنا راهم مرتبطين، يعني قلنا في المرحله الاولى كنفيكسيو دوك لي زوبجيكتيف سور لو لونغ تيرم اللي بغينا نحققو، من بعد كنختاروا واحد لو بلان داكسيون اللي غادي نخدموا به واللي مسلكنا واللي غيعاوننا باش نحققوا دوك لي زوبجيكتيف اللي فيكسينا. المرحله الاخرى كنبداو نوفروا لي ريسورس نيسيسير، كنوفروا لريوسنا لي ريسورس نيسيسير باش نبداو الخدمه في داك لو بلان داكسيون اللي كنا اختارينا في المرحله اللي قبل. دابا غادي نشوفوا الديفينيسيون ديال مايكل بورتر. مايكل بورتر قال بلي لا استراتيجي هي لارت دو كونستروير دي زافونتاج كونكورونسيال. بالنسبه لهاد مايكل بورتر راه ركز بزاف على هاد لافونتاج كونكورونسيال.
قبل ما نبداو نشرحوا هاد الديفينيسيون لافونتاج كونكورونسيال نعطيكم واحد ليكزامبل، حيت هاد المفهوم غادي يتكرر بزاف عندكم لا في الموديل ديال لا استراتيجي اندستريال ولا حتى في الموديل ديال الماناجمنت اندستريال. لافونتاج كونكورونسيال هي واحد الميزه تنافسيه، يعني واحد لونتربريز عندها افونتاج كونكورونسيال كتميزها بالمقارنه مع لي زوطخ اونتربريز اللي كاينين معاها في لو ميم سيكتور. نعطيكم مثال بحال غادي تكون مثلا هاد لافونتاج كونكورونسيال. باغ اكزومبل ناخذ قلنا واحد لوطيل في مراكش ولوطيل واحد لوطيل اخر كاين في اكادير. دونك لوطيل اللي كاين في مراكش عنده واحد لافونتاج كونكورونسيال على لوطيل اللي كاين في اكادير. شنو هي ديك لافونتاج كونكورونسيال؟ هي ان مراكش واحد المدينه سياحيه اكثر من اكادير، دونك غادي يكونوا فيها السياح كثار، دونك غادي يكون عند هذاك لوطيل اللي في مراكش غيكون عنده دي كليون اكثر من لوطيل ديال اكادير. سي ان افونتاج كونكورونسيال. يقدر عاوتاني تكون واحد لافونتاج كونكورونسيال سور لي بري، يعني مثلا جوج ديال لي زوطيل كاينين في نفس المدينه وكل واحد الثمن اللي كيحسب، يعني مثلا واحد كيحسب 200 درهم الليله الاخر 300 درهم الليله. دونك انت ككليون على حسب جيبك غادي تختار داك اللي رخيص كتر، يعني غادي تمشي عند الكليون اللي كيدير 200 درهم الليله. هذه واحد لافونتاج كونكورونسيال على مستوى لي بري. عاوتاني يقدروا يكونوا على مستوى لي سيرفيس، يعني الخدمات اللي كيقدموا في داك لوطيل. انت باش تختار ما بين هاد لوطيل وهاد لوطيل كتشوف الخدمات اللي كيقدموا لك وغادي تختار يعني الخدمات اللي كترتاح ليهم. هذه هي لافونتاج كونكورونسيال. دونك نرجعوا للديفينيسيون ديال مايكل بورتر. قال لك بلي لا استراتيجي هي واحد لاخت دو كونستروي دي زافونتاج كونكورونسيال، يعني لا استراتيجي كيعتبرها واحد الفن كيبني لينا دي زافونتاج كونكورونسيال ديرابلمون ديفوندابل، يعني كتكون هادوك لي زافونتاج كونكورونسيال كيكونوا دائمين عندنا. مايكل بورتر met l'accent sur la notion de l'avantage concurrentiel. يعني هنا مايكل بورتر ركز بزاف على هذا المفهوم ديال لافونتاج كونكورونسيال في الديفينيسيون ديالو. pour lui une stratégie doit permettre à l'entreprise de construire، يعني لا استراتيجي كيتوجب عليها تخلي l'entreprise انها تبني، يعني construire garder et développer un avantage concurrentiel، يعني تبني وتحافظ وتطور من لافونتاج كونكورونسيال ديالها et lui permettre de faire face à la concurrence. حيت قال لك هاد لافونتاج كونكورونسيال غادي تمكن من لونتربريز انها تواجه لي كونكورونس ديالها، تواجه المنافسين ديالها. هاد كتعتبر لافونتاج كونكورونسيال بحال مصدر قوه او بحال مصدر قوه باش ننافسوا المنافسين ديالنا. دونك من الاخر يعني هاد مايكل بورتر ركز على لافونتاج كونكورونسيال، عفوا لافونتاج كونكورونسيال، وقال بلي لونتربريز لا استراتيجي خصها تعاون لونتربريز يعني باش تبني وتحافظ وتطور من دوك لي زافونتاج كونكورونسيال اللي كاينين عندها باش يكون عندها واحد المصدر ديال القوه تواجه به لي كونكورونس ديالها. دابا غادي ندوزو الفوكابولير دو لا استراتيجي. اول حاجه كاينه فيزيون اللي هي ايتا فيتور سويت، يعني هي واحد الحاجه كنتمناوها في المستقبل. لاسبيراسيون دو لورغانيزاسيون يعني الطموح ديال واحد لورغانيزاسيون او لا البروجيكسيون دو لافونير يعني التنبؤ بالمستقبل. من بعد نشوفوا لا ميسيون اللي هي بروبر فوندامونتال دو لورغانيزاسيون، يعني هي واحد الغايه مفضله عند ديك لورغانيزاسيون اون رابور افيك لي فالور اي لي اتونت دي بارتي برونون، يعني فيما يتعلق بدوك القيم او التوقعات ديال لي بارتي برونون. il s'agit de la raison d'être de l'entreprise، يعني هاد لا ميسيون كنعتبروها هي السبب ديال التواجد ديال هاد لونتربريز. من بعد كاين هنا جوج ديال المفاهيم ديال لي بوت اي اوبجيكتيف باش تقدروا تميزوا بيناتهم، حيتاش احنا فاهمينهم بلي لي بوت هما الاهداف ولي زوبجيكتيف هما الاهداف، ولكن كاين واحد الفرق بيناتهم. دابا لي بوت كنحددوا الهدف اللي بغينا، اللي مثلا هو مثلا الهدف ديالك هو انك تاخذ لا ليسونس من بعد 3 سنين،
فاش كتشد الباك كتقول راه بغيت ناخذ لا ليسونس. هذا هو لو بوت ديالك. يعني ما كتحددش بحالاش غادي تحقق داك لو بوت ولا شنو خصك دير، يعني ما كتحققش، ما كتقولش كيفاش. المهم راه بغيتي تشد لا ليسونس وصافي. لوبجيكتيف هو كنحددو شنو بغينا ناخدو لا ليسونس من بعد 3 سنين، وكنحددو حتى الطريقه باش غادي نحققو هذاك الهدف اللي كنا حطينا. يعني خصنا نفاليديو كل سيمستر، نبقاو نحضروا مثلا الدروس الحضوريه في لافاك، تبريباري مزيان لي زيكزام، تفاليدي بمونسيون. يعني كتشوف الطريقه باش غادي دوز لذاك الهدف وانك تحققه. هذا هو الفرق ما بين لي بيت ولوبجيكتيف. من بعد لا استراتيجي اي بوليتيك دو لونتربريز. لا بوليتيك جينيرال، هنا واحد الديفينيسيون ديال لا بوليتيك جينيرال يعني السياسه العامه se définit comme l'ensemble des principes directeurs et des grandes règles et normes qui orientent en permanence l'action. دونك هاد لا بوليتيك جينيرال سو ديفيني كوم، يعني نقدروا نعرفوها بحال هي واحد المجموعه ديال المبادئ التوجيهيه دي غروند ريغل وقواعد ومعايير اللي كتوجهنا نحو واحد البيرمانونس ديال لاكسيون، يعني نحو واحد الدوام ديال داك لاكسيون اللي كنديرو. يعني باش دوك لي زاكتيفيتي اللي كنخدمو باغ اكزومبل في واحد لونتربريز يكونوا دائمين. دونك لا بوليتيك جينيرال كتفرض هاد لي برينسيپ ديريكتور ولي غروند ريغل و نورم باش يوجهونا في الاخر لواحد البيرمانونس ديال لاكسيون. لا بوليتيك جينيرال سامبوز على استراتيجي، يعني هاد البوليتيك جينيرال كتفرض على لا استراتيجي ولوي فيكسون دي بوت ا اتياندر. يعني هاد لا بوليتيك جينيرال كتفرض على لا استراتيجي انها تفيكسي لي بوت اللي خصها تحقق. يعني شنو نقول لكم، كتحدد دوك لي بوت اللي بغينا نحققو. كذلك كتورينا دي كونترانت، يعني دوك العقبات او المشاكل اللي ممكن نواجههم، دي كريتير ا ريسبكت. وكتورينا كذلك دوك المعايير اللي خصنا نحترمو. دابا غادي نشوفوا لي كومبوزون دو لا استراتيجي، يعني المكونات ديال كل استراتيجي. اول حاجه كاينه لا استراتيجي ديليبري اي لا استراتيجي ايميرجون. قبل ما نبداو لا استراتيجي ديليبري راه نقدروا نقولوا استراتيجي ديليبري او لا استراتيجي بلانيفيي، سي لا ميم شوز. غير كتبها كملاحظه هكا في الجنب، حيت راه شي مرات كيقولوا ديليبري وشي مرات بلانيفيي. وكان لا استراتيجي ايميرجون. المهم هاد لي كومبوزون راه مفهومين غير من السميات ديالهم. لا استراتيجي ديليبري هي واحد استراتيجيه مدروسه، ولا استراتيجي ايميرجون واحد لا استراتيجي طارئه. المهم نبداو. d'après Mintzberg la stratégie prend forme progressivement dans un flux continu d'action. من هنا كيبدا تقريبا الشرح ديال كل استراتيجي. يعني certaines de ces actions sont planifiées et délibérées et vont dans le sens des actions futures prévues par les dirigeants. On parle alors de la stratégie planifiée. يعني فاش كيكونوا عندنا des actions planifiées، يعني ديجا مخططين ليهم وديجا دارسينهم، في هذه الحاله كنقولوا راه عندنا استراتيجي بلانيفي او استراتيجي ديليبري، حيت هادشي ديجا توقعناه. d'autres répondent à des événements non prévus auxquels les firmes réagissent. Il provient suite à des changements provenant de l'environnement et dont la prévision n'est pas possible. يعني عفوا فاش كيكونوا عندنا دي زيفينمون نو بريفي، يعني فاش كيكونوا عندنا احداث غير متوقعه ناتجه على مجموعه من التغيرات مفاجئه وقعت لينا في لونفيرونمون ديالنا ومستحيل اننا نتوقعوا باللي غادي توقع، في هذه الحاله راه كنلجؤوا لواحد لا استراتيجي ايميرجون. هذه عكس لا استراتيجي بلانيفي. دونك باش تفرقوا بيناتهم، لا استراتيجي ايميرجون فاش كيكون عندنا واحد الحدث مفاجئ ما توقعناش، يعني كيحصل هكا فجأة ناتج على دوك التغيرات اللي شي حاجه تغيرات في لونفيرونمون اللي كاينين فيها حنا. في هذه الحاله راه كنخدموا بلا استراتيجي ايميرجون.
كنقادوها دغيا. باغ كونطخ بالنسبه لا استراتيجي بلانيفيي او لا استراتيجي ديليبري اللي هو النوع الاول، كيكونوا عندنا دي زاكسيون ديجا خططنا ليهم وديجا درسناهم، يعني بحال قلتو شي حاجه عارفينها غادي توقع، يعني دي زاكسيون فيتور بريفي. سطروا على ديك لي زاكسيون فيتور بريفي، يعني شي حاجه توقعناها بلي غادي تكون في المستقبل. في هذه الحاله راه كنقولوا راه عندنا لا استراتيجي بلانيفي. هذا هو الفرق، يعني ليميرجون شي حاجه ما متوقعاش، او بلانيفي راه شي حاجه كنا ديجا خططنا ليها. دابا غادي نشوفوا لا استراتيجي ديدوي الى استراتيجي كونستروي. بالنسبه لا استراتيجي ديدوي راه مشتقه من لا استراتيجي ايميرجون، ولا استراتيجي كونستروي راه مشتقه من لا استراتيجي بلانيفي او لا ديك لا استراتيجي اللي كنقول لها ديليبري. اول نوع لا استراتيجي ديدوي اللي هي l'environnement consiste à élaborer la stratégie en identifiant les opportunités résultant des forces externes. المهم بالنسبه لهاد لا استراتيجي ديدوي شنو هي؟ خصنا نقادو فيها واحد لا استراتيجي اللي تكون ملائمه مع مجموعه من العناصر. يعني حنا فاش غادي نبغيو نقاد واحد لا استراتيجي، هادشي كيوقع في لا استراتيجي ديدوي. فهاد لا استراتيجي ديدوي كنقادو واحد لا استراتيجي بناء على مجموعه من العناصر. شنو هما دوك العناصر؟ العنصر الاول لي زوبورتونيتي ريزولطون دي فورس اكسترن، يعني دوك الفرص اللي ناتجين على القوى الخارجيه واللي كتطبق على لورغانيزاسيون. كذلك لي ريسورس دون il dispose de manière à en tirer avantage، يعني دوك لي ريسورس اللي كاينين عندنا خصنا نحاولوا ما امكن نستافدوا منهم، يعني نحولوهم لافونتاج ديالنا. il s'agit de répondre à des besoins existants، يعني كنشوفوا نجاوبوا على دوك الاحتياجات الحاليه اللي كاينين في السوق. comprendre les changements de comportement du consommateur، كنحاولوا نفهموا دوك التغيرات اللي كيوقعوا في التصرفات ديال الكونسوماتور، وكنشوفوا كذلك لي ديفيرون كليا سولون لي بي، يعني دوك الاختلافات اللي كاينين ما بين البلدان لا في المعتقدات او الثقافات الدينيه، شي حاجه بحال هكاك. afin d'adapter sa stratégie à ces éléments، يعني باش في الاخر نحاولوا نلائموا هاد لا استراتيجي ديالنا اللي غادي نقادو مع كامل هاد لي زيليمون. هنا من الاحسن تحولوهم على شكل عوارض هكا في شي ورقه باش يبانوا لكم اكثر هاد العناصر. المهم كخلاصه القول، فهاد لا استراتيجي ديدوي كنقادو فيها واحد لا استراتيجي لا استراتيجي تكون مناسبه مع هاد العناصر اللي ذكرنا، لا من ناحيه لي زوبورتونيتي لي كومبورطمون ديال لي كونسوماتور لي ديفيرون اللي كاينين ما بين لي بي لي بوزوان اكزيستون اللي كاينين. هنا من بعد غنشوفوا النوع الثاني اللي هو لا استراتيجي كونستروي à partir de ressources et compétences. Consiste à s'appuyer sur les ressources et les compétences de l'organisation afin de développer un avantage concurrentiel. يعني هاد لا استراتيجي كونستروي كتقدم لنا واحد الدعم لي ريسورس ولي كومبيتونس ديال واحد لورغانيزاسيون، يعني كتقدم الدعم لدوك المصادر والمؤهلات ديال واحد لورغانيزاسيون. علاش كتقدم داك الدعم؟ afin de développer un avantage concurrentiel، باش تقدم يعني باش تطور من ديك لافونتاج كونكورونسيال ديالها. وهاد لافونتاج كونكورونسيال ديالها كي بيرمي ديكسبلواتي دو نوفيل اوبورتونيتي، يعني هاد لافونتاج كونكورونسيال غادي تمكنها انها تكتسب فرص جداد. il s'agit d'identifier les ressources et les compétences qui pourront servir de base à la création de nouvelles opportunités. يعني هاد لا استراتيجي كونستروي كتحدد لنا دوك لي ريسورس ولي كومبيتونس اللي غادي يعاونونا باش نخلقوا فرص جداد نوفيل اوبورتونيتي. كخلاصه هاد لا استراتيجي كونستروي يعني علاش شنو هي الخدمه ديالها بالضبط؟ هي ان كتحاول تطور من دوك لي ريسورس و لي كومبيتونس ديالها باش تطور من لافونتاج كونكورونسيال، وثاني حاجه باش تكتسب نوفيل اوبورتونيتي. دابا غادي نشوفوا المفهوم ديال لا استراتيجي اندستريال.
هاد لا stratégie industrielle هي l'ensemble des décisions qui structurer et organiser le système industriel et logistique de manière à atteindre les objectifs qui découlent de la stratégie générale de l'organisation. يعني هاد لا stratégie industrielle هي مجموعة من القرارات اللي كتنظم لينا لو سيستيم اندستريال اي لوجيستيك ديال واحد لورغانيزاسيون، كتنظموا لينا بواحد الطريقه اللي غادي تعاوننا باش نحققوا هذوك لي زوبجيكتيف اللي كيكونوا نابعين او لا اللي كيكونوا مثلا اللي كنا مثلا فيكسينا في لا استراتيجي جينيرال ديال هاد لورغانيزاسيون. يعني كخلاصه هاد لا استراتيجي اندستريال هي دوك القرارات اللي كينظموا لينا لو سيستيم اندستريال اي لوجيستيك ديال واحد لورغانيزاسيون بواحد الطريقه اللي تخلينا او اللي تعاوننا باش نحققوا دوك لي زوبجيكتيف ديالنا اللي نابعين من الاستراتيجي جينيرال. La stratégie industrielle d'une entreprise est l'articulation entre sa fonction de production et sa stratégie. يعني هاد لا stratégie industrielle d'une entreprise هي l'articulation، يعني هي واحد الرابطه او واحد العلاقه كتكون ما بين لا فونكسيون دو برودكسيون ديال هاد لورغانيزاسيون ولا استراتيجي ديال هاد لورغانيزاسيون نيت. La stratégie industrielle a pour objectif d'améliorer le positionnement structurel de l'entreprise. يعني هاد لا stratégie industrielle الهدف ديالها هو تحسن من البوزيشنمون، يعني الوضعيه البنيويه ديال هاد لونتربريز اول حاجه. ثاني حاجه الهدف ديالها هو اجستي سي مويان اندستريال سور سا استراتيجي كوميرسيال. داجستي سي مويان اندستريال يعني كتحاول دير تعديلات في دوك لي مويان، يعني دوك الوسائل اللي عندها لي مويان اندستريال باش يتاقلموا او اللي يكونوا مناسبين مع لا استراتيجي كوميرسيال ديال هاد لورغانيزاسيون. من بعد لا استراتيجي اندستريال prend donc en compte l'implantation géographique، يعني هاد لا استراتيجي اندستريال كتاخذ في عين الاعتبار داك كتاخذ في عين الاعتبار الموقع الجغرافي لي زونيت دو برودكسيون ديالها، وكذلك كتاخذ لا تكنولوجي دو سا برودكسيون في عين الاعتبار. واخر حاجه هي غام دو برودوي، يعني المجموعه ديال المنتجات ديالها. بهكا نكونوا سالينا الفيديو الاول ديال لا استراتيجي اندستريال. نلقاكم ان شاء الله في الفيديو الجاي اللي غادي نكملوا فيه الشرح ديال الكور.